النهاردة يوم جميل حلو خالص ومشرق، كل الحيوانات هنا بتضحك وبتلعب. يلا يلا يا أصحابي نلعب كلنا مع بعضنا. ازيك يا أسد؟ ازيك؟ تعمل ايه؟ أنا كويس خالص، انت اللي عاملة ايه يا بقرة؟ أنا كويسة خالص. ازيك يا اسد؟ انت عامل ايه؟ انا كويس خالص. ازيك انت يا باندا؟ عامل ايه؟ الحمد لله انا كويس خالص. انت بقى مين اللي معاك ده؟ هو ده ضيف جديد في الغابة؟ ايوه ضيف جديد، ده نمور ابن عمي. مش جديد ولا حاجة، بس هو كان مسافر ورجع تاني. طيب ماشي، اصلا ما كنتش اعرفه بس. لا ده هو ابن عمي. انت عامل ايه؟ اهلا بيك يا نمور. اهلا بيكي يا غزالة. اهلا بيكوا كلكوا يا حيوانات الغابة. النهاردة انا جايت من السفر. هي يلا ماشي، يلا عشان نشوف انت هتسكن فين يا نمور. نمور ده مش هيسكن اللي عندي، انا هيسكن عندي في الحظيرة بتاعتي. لا يا بقرة انا مش بسكن عندي في الحظيرة، انا بسكن في حتة زي بتاعة عرين الاسد كده، مكاني مش في الحظيرة خالص. خلاص ماشي انا كنت عايزة اضيفك مش اكتر. يلا بينا بقى يا نمور، يلا بينا نروح بقى ننام في المكان معايا في بيتي. انا موافق يا ابن عمي، يلا بينا. يلا بينا بقى على عرين الاسد. ايه ده يا اسد؟ ايه ده يا سيمبا اللي انا شايفه ده؟ انت شايف اللي انا شايفه؟ اه شايف. دي مين؟ دي كده الشريرة. طب هنعمل ايه دلوقتي؟ هنستخبى. يلا نستخبى بسرعة يا اسد. يلا يا سيمبا، يلا يا نمر، يلا نخبر كل حيوانات الغابة بان الجدة الشريرة موجودة في الغابة. يا حيوانات يلا اجروا، الجدة الشريرة في الغابة. ايه؟ انت بتقول ايه؟ الجدة الشريرة في الغابة؟ ايوه الجدة ايوه الشريرة. في الغابة. يلا يا حيوانات اجروا. مياو مياو العشب جميل، مياو طعمه لذيذ، هم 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 هم. ايه اللي انا شايفاه ده؟ وانا عينيا مش شايفة ولا انا شايفة بصحيح؟ انا مش عارفة ايه اللي انا شايفاه ده. هو بجد؟ هي مين دي؟ الجدة الشريرة؟ نهار ابيض. طب انا هلحق اجري بقى. اجري يا زرافة. رايحة فين يا زرافة؟ تعالي لي هنا. انتي مفكرة يا حبيبتي هتهربي مني؟ تعالي لا سيبيني. موتتني. الله يسامحك جدة شريرة يا وحشة. هنعمل ايه دلوقتي يا سيمبا؟ جدة الشريرة بتاكل فينا واحد ورا التاني، احنا مش عارفين نعمل ايه. انا عندي فكرة حلوة خالص. قولي عليها بسرعة يا صاحبي. يلا باتمان. ماشي يلا. اهلا يا باتمان. اهلا يا سيمبا، خير في ايه؟ انا عايزك في طلبية يا صاحبي، طلب. هو ايه؟ عندي الجدة الشريرة في الغابة بتاعتي، انت اللي هتنقذني يا صاحبي. يلا بينا. بلد. انت بتعملي ايه هنا يا جدة يا شريرة؟ البعدي والا هضربك. طخ طخ طخ. وانا عملت لك حاجة يا اخويا؟ انت مالك انت ومال الحيوانات؟ اكلهم زي ما انا عايزة. ابعد وانت معايا بره وفي الغابة كمان. انا سبت لك الدنيا بحالها والمدينة وجيت الغابة عشان اكل الحيوانات. انت جاي تيجي ورايا عشان انا ده غابة صديقي، اسيبها تبقى في خطر
تمشي يا باتمان. اه اه اه. انا كده خلصت الدنيا من شرها. عايز حاجة مني كده يا صاحبي؟ انا موتلك كده الجدة الشريرة. متشكر قوي يا صاحبي، من غيرك ما كنتش عارف انا هعمل ايه. باي باي. مفيش شكر بينا، باي باي عشان عندي مهمات تانية.